امتنا، لقد بان الحق وزهق خضيب. ما راح ننكس روسنا لا لبوش ولا لمتران ولا لتاتشر. اسمح لي سيدي. تفضلي. اسمح لي، انا هواية مقهوره من هاي تاتشر. اريد اعرف شدها ويانا المصخمه. شو تريد بينا ام الصخام؟ والله ما ادري. ولش عندك ويانا يا ام السحوره؟ والله ما ادري. خاله انت شكو؟ خاله شكو؟ شنو الخبر؟ دحكي لي. هاي هاي. فدوى رحت لك ليش ما قلتي لي؟ خاله شكو شنو الخبر؟ دحكي لي. هاي هاي. فدوى رحت لك ليش ما قلتي لي؟ وخالتي وين بنار، خالة شكو. والله سمعت اخبار. عيني شكو. ولد خالتي متن بنار، خالة شكو. والله سمعت اخبار. عيني شكو. وخالة شكو شنو الخبر؟ دحكي لي. هاي هاي. فدوى رحت لك ليش ما تفديني؟ ويوم المبارك عيني وانسى العشيق، لا اشوفك عيوني ولا احتري. يوم المبارك عيني وانسى العشيق، لا اشوفك عيوني ولا احتري. ما يهمني خله يروح، ولك ترتاح من الروح. عيني شكو. ما يهمني خله يروح، ارتاح من الروح. ما يهمني خله يروح، ترتاح من الروح. ما يهمني خله يروح، ارتاح من الروح. عيني شكو. خالة شكو. خالة شكو. ولكم لعنة الله عليكم، ذكرتوني بأيام شبابي، أيام ما كنت أسهر عند الكواولة. سيدي سيدي روح فدوى رقبتك، تاتشر وبوش وميتران. هاي اللي اسمه ميتران، هاي اسمه يضحكني والله. ميتران امل السودان، مو هيك؟ السودان، السودان، بلي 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 السودان. لا عفوا سيدي. نعم. عفوا، وزير الدفاع يعطيك معلومات غلط سيدي. شلون هو لعد؟ إيه؟ هاي شنو؟ ميتران مال السودان؟ ولك سيدي الرئيس قال مال السودان، اسجلها مال السودان، يبيها مال عبادان، هسه حطها مال عبادان. بيك انت؟ هسه هو مال وين هو اساسا؟ عفوا سيدي. ها؟ ميتران مال فرنسا سيدي. صحيح سمر؟ يا بلي سيدي. صحيح؟ بلي سيدي. مال فرنسا. فرنسا سيدي، انا يعطيك معلومات غلط. بعد ما قلتي عرفت انه فرنسي فعلا. فرنسي فعلا. هاي فرنسا شلون؟ هاي السودان ما بيهم ميتران. السودان مال حنبر عبدو هاي الاسامي. ميتران نسمي نفسه ميتران، يعني طوله ميتران مو هيك؟ بلي بلي. واني شايفه شبر. خلي يجي ميتران وبوش، وبالاخص بوش يشوف مدى التلاحم بين الشعب العراقي وبين قيادته. ها؟ بلي. هذا الشعب العظيم، شعب الرافدين، هذا الشعب شعب النهرين الدجلة والفرات. ها؟ بلي. هذا الشعب العظيم. وإذا قلت الشعب العراقي العظيم أقصد به الشعب المؤيدين للحزب فقط والحزبيين منهم، هؤلاء هم الشرفاء الخيرين. ولكن الشعوب الأخرى العراقيين اللي ضد الحزب ويقولون معارضة وكلاوات، هؤلاء هم اعداء العراق، هؤلاء اعداء العراق. الشعب العراقي شعب عظيم، ولكن غير ذلك الحزبيين فهم، اكتبها عندك. ها، خلي يجي بوش يشوف مدى التلاحم بين الشعب العراقي وبين قيادته. هو يتباهى بشعبه بوش، بلي. ما هيك شيء؟ ما هذا؟ بلي. وكيفنا؟ من انت؟ لعنة الله عليكم وعلى اللي سماكم. إذن هو يتباهى بشعبه انه شعب متحضر، شعب ارقى شعب بالعالم، واحنا ايضا من حقنا ان نتباهى بشعبنا العراقي العريق. ها؟ هو باش يتباهى بشعب الامريكي؟ الشعب الامريكي نصهم حشاشين والباقي شمامين والباقي عراقه، بينما الشعب العراقي مو هيك. احنا لو عندنا فلوس يا شمينا ماكو. ها يا قاعد ماكو. ها؟ باش يتباهى بيهم اساسا.